بتقول كلام كأني مش عارفاك، كأنك مش قدامي، كأن صوتك مات وفات. يكون بعلمك القمر والشمس رح يكونوا آخر مرة بيشوفونا فيها. شلون يعني؟ هيك بده يصير، ما أنت على الحالتين رح تقتلني. نارين من التنين للجمعة 10:30 المساء على الجديد.